عندك انت الهريسه. هذه هريستنا احنا عاد. نعم. عندك انت تخدم الاول بالهريسه ولا بطلب من التوانسه حبيت تعمل هريسه؟ طلب من التوانسه. باهي سامحني، تو انت قاعد تشاهي فينا من الساعه وما حكيناش وين موجود بالضبط. نحن بقيد بقصاص نمر 5 بين قايد محمد وقرمده. تونسي وليت انت تحت انت مسرح مقابل فارماسيين مسدي. اوه مقابل فارماسيين مسدي، سي تونسي معروفه برشا والله، اقباليه الناس كلها تشوف برشا. شفناك على سلامة تي في. وهيدي الكبه اللي عملت لك اياها بدي ادوقك اياها. اللي يحب يزيد كعبه كبه بقديش يزيد؟ 3 دينار. 3 دينار كعبه الكبه يعني هذا كله 13 دينار. نعم 100%. وهذه السجق جبنا لك اياها، هاي انا تفويحتي اللبنانيه وهي اعملها على ايدي. عندكم حاجه كيما اللبلابي؟ شوف هذه هي الحمص. هذه هي الحمص بس هذه تجي مهروسه مطحونه. عرفت؟ في عندنا الكبه، في عندنا حاجات كثيره. عرفت كيف؟ هذه الكبه هذه شنو متكونه؟ هذه الكبه بتيجي من برا من برغل. عرفت كيف؟ ومدخلها لحم مفروم، عجل بقري فريش مع البصل ومع الكرش اسمه عين الجمل. شو بتقولوا له؟ الجوز انتم. بس الكسكسي يعني كمان جدا طيبه، انا حبيتها كثير. بعد الكسكسي شنو تحب اخر ولا كان الكسكسي؟ الكسكسي في عندك انت حاجات والله كثيره والله، بس بعد ما حفظتش اساميها كثير. ثم الملوخيه. الملوخيه دكتة، بس نحن الملوخيه تبعنا ورق، انتم بتيجي حاجه اخرى. ايه البودره. عندنا كمونيه. هاي التوميه اللي اشرف ذاك فيها. هذه التوميه. ليه؟ نحط لك كمان كورنيشو. هذه شو متكونه؟ هذه خلطه خاصه ما نقدرش نقول عنها. سر المهنه. سر المهنه. وهذا شنو؟ يجيني هيدا الكورنيشون مخلل. هذا المخلل نتاعكم من دون؟ مخلل ايوه، وهنا اللي يقولوا كورنيشو بالفرنسي. يا اهلا وسهلا بالاستاذ ابراهيم، نورتنا من جديد. مرحبا بك. يا هلا والله. شنو هو سر الحاجه اللي خليتك تجي تونس لصفاقس؟ الناس الطيبه اللي مثلكم وزوجتي كمان الحلوه، انا نسيتكم زوجتي تونسيه. جيت على خاطر الزوجه بتاعك. نعم صحيح. وجبنا لكم الاكله اللبنانيه. جبت لنا الاكل اللبناني. نعم صحيح. شو مش عامل لنا تو؟ الحين نحن عم نعمل لك اسكالوب بس بالتفويحه اللبنانيه اللي هي اسمها شيش طاووق. اوكي. ونزلنا كمان على المنيو كبه لبنانيه. رح نعملكم كمان تذوقوا منها. يعني الحب هو اللي جابك. كيف لك انت؟ قديش عندك تو في تونس؟ تقريبا صار لي شيء 6 شهور ان شاء الله. 6 شهور. مرحبا بك. مرحبا. يا هلا والله بالمعلم ابراهيم. كيفاش لقيت الجو في صفاقس؟ والله الحمد لله، والناس حبت الاكله اللبنانيه والناس عندها قبول. احنا صورنا معك قبل. نعم صورنا صحيح. معك بعد ما صورنا كيفاش كان الاقبال. انا حابب اشكرك من قلبا وربا والله، اقباليه الناس كلها تشوف برشا. شفناك على سلامة تي في، شفناك نحن جينا من قبل اشرف وابراهيم، قبول هائل. والفيديو وصل بعده للان يعني من شهر ونص للان والله العالم تجينا. احنا تو اليوم صورنا معك في اخر توقيت. حبينا نكونوا معناتها ناخذوك في حوار وحدك معناتها. ما عندك مشكله. يعني الناس كلها تيجي والله الله يجزيك. اكثر حاجه عجبت الناس كلها يعني الناس اكثر شيء الطوق ضرب عندي. الطوق في عندي الفاهيتا، في السجق، في الفلادلفيا. السجق يعني انتم بالتونسي اللي مرجاج، بس نحن بنعملها على ايدنا التتبيله الخاصه والتفتيحه ونعملها مثل الكباب جدا طيبه. وهذه الكباب الطوق الحين عم تظهر ونعمل لك كمان. يلا. جربت شيء الاكل التونسي؟ والله جربته. ايش قوي في الاكل التونسي؟ والله طيب وبنين، بس على خاطر انتم حر زياده، انا ما ينجمش الحر. ما نجمتش الحر؟ لا والله. شنو هي الحاجه اللي عجبتك في الاكله التونسيه والا اللي طيبها مرتك هي زوجتك؟ زوجتي صار نصها لبناني بدك تقول، يعني اصل اكلاتها لبنانيه اكثر شيء. مرتك حبت معناتها مرتك حبت الاكله اللبنانيه. بس الكسكسي يعني كمان جدا طيبه، انا حبيتها كثير. بعد الكسكسي شنو تحب اخر ولا كان الكسكسي؟ الكسكسي في عندك انت حاجات والله كثيره والله، بس بعد ما حفظتش اساميها كثير. ثم الملوخيه. الملوخيه دكتة، بس نحن الملوخيه تبعنا ورق، انتم بتيجي حاجه اخرى. البودره. عندنا كمونيه. هاي نعمل لك شيش طاووق. خلينا نشوفوا اللبلابي. جربتي اللبلابي؟ اكلت اللبلابي. طبعا حار برشا. اكلتها من برا يعني من غير حر. ثم حاجه كيما اللبلابي عندكم ولا مش موجوده في سوريا؟ في لبنان الحمص.
المسبح نحن بنقلنا. عندكم حاجه كيما اللبلابه. شوف هذه هي الحمص. هذه الحمص بس هذه بتيجي مهروسه مطحونه. عرفت؟ في عندنا الكبه، في عندنا حاجات كثيره. عرفت كيف؟ هذه الكبه، هذه شنو متكونه هذه الكبه؟ الكبه بتيجي من برا من برغل. عرفت كيف؟ ومدخلها لحم مفروم، عجل بقري فريش مع البصل ومع الكرش اسمه عين الجمل. شو بتقولوا له؟ الجوز انتم. باهي سامحني، تو انت قاعد تشاهي فينا من الساعه وما حكيناش وين موجود بالضبط. نحن بقايد بقصاص نمر 5 بين قايد محمد وقرمده. تونسي وليت انت تحت انت بصراحه. مقابل فارماسيل مسدي. اوه مقابل فارماسيل مسدي، سي تونسي معروفه برشا. اوه حفظت اللغه فيزا. نعم خلص ما ولينا مع اصبح من 10 قوما 40 يوما اصبح منهم. باهي سامحني، انت اسك حفظت اللغه التونسيه كي جيت لتونس والا من اللي زوجتك تعرفت عليها وانتم تحكيوا حفظت منها هي شويه؟ لا هي اللي علمتني والناس هون علمتك من قبل ما تجي تونس؟ لا بس جيت تونس على المخالطه وعلى المخالطه سي حفظت كل شيء. ولقيتها اللهجه التونسيه سهله ولا صعبه؟ لا مش برشا يعني، على الاستمراريه الامور طيبه. هاي التوميه اللي اشرف ذاك فيها. هذه التوميه. ده نحط لك كمان كورنيشو. هذه شو متكونه؟ هذه خلطه خاصه ما نقدرش نقول عنها. سر المهنه. سر المهنه. وهذا شنو؟ يجيني هذا الكورنيشون مخلل. هذا المخلل نتاعكم من دون مخلل ايوه، وهنا اللي يقولوا كورنيشو بالفرنسي. بدك حتى الفرنسي يحطوا زين. اعمل لك وحده سجق تذوقها كمان جدا جميله. كمل اعمل، احنا مش نوريهم المشاهدين هما مش يكتشفوا معنا. وهذه السجق جبنا لك اياها، هاي انا تفويحتي اللبنانيه وهي اعملها على ايدي. وهذه الكبه هون عم تستوي مع البطاطا، الخفيفه تكون جاهزه. باهي هذه كيما كعبه الملاوي عندنا احنا، شنو هذه؟ ايه هي هذه الخبز اللبناني مثل الكعب الملاوي، بس هي بتيجي من غير زيت، بتيجي ناشف. كي ذقت الملاوي التونسيه. ايه ذقت. وهذه بتاعكم انتوما. شنو هو الفرق اللي لقيته؟ شنو الفرق؟ هاي بتيجي يعني تخرمش تحت فيها تتخرمش البنه تبع الخرمش. عرفت كيف؟ اما هذيك تيجي بالزيت ما تتخرمش برشا، تضلها طريه. صحيح. انا مره واحده لقيت ملاوي فيها تتخربش شويه، نتفكر في المهديه في تونس في المهديه. ايه على خاطر لانه الزيت ما تستويش برشا. شنو اسمها هذيك؟ هذه هي شيش طاووق اللبناني، وهيدي التفويحه تبعها. وهلا عم نعمل لك نحن السجق. الكبه حاضره ساي. وهيدي الكبه اللي عملت لك اياها بدي ذوقك اياها. اللي يحب يزيد كعبه كبه بقديش يزيد؟ 3 دينار. 3 دينار كعبه الكبه. يعني هذا كله 13 دينار. نعم 100%. تفضل. يلا يا جماعه، اللي عجبه يحب يزيد هنا مرحبا به. اسمعني نعاودوا نذكروه مره اخرى وين موجود؟ نحن بربط، نحن في قصاص نمر 5 بين قايد محمد وقرمده. نعم بربط، مقابل فارماسيل مسدي. يا اهلا وسهلا فيكم. فارماسيل مسدي معروفه، فارماسيل مسدي. يفوت على جوجل ماب يحط سناك الشقيق ينجم يجيب له هون اللي كان شو مزيان برشا. هذه شو بتعمل بها؟ هذه السجق عم بعمل لك اياها. وهذه السجق بدنا نبلش لك فيها اللي هي الثوم. عندك انت الهريسه. هذه هريستنا احنا عاد. نعم. عندك انت تخدم الاول بالهريسه ولا بطلب من التوانسه حبيت تعمل هريسه؟ بطلب من التوانسه. وهذه الخس الفريش. لقيت الشعب التونسي ما ينجمش يستنى في الهريسه. من غير الهريسه ما ياكلش، ما تنزلش معاه. وهذه الموتارد مع الكورنيشون. انا ظاهر هذه فكره ذكيه من عندك باش ما تبعتش بالتوانسه ياسر تخليهم يعملوا التجربه اللبنانيه، اما الهريسه لازم تكون موجوده. احنا شعب الهريسه احنا. اكيد اكله لبنانيه، بس الهريسه من الاوائل. ما تقولوا نحن 10% تونسي 90% لبناني. وهذه حضرت السجق على الطريقه اللبنانيه، وهي الطماطم نقطعها. هذه شاي برشا ما شاء الله. اسمعني يجيني قديش هذه؟ قديش؟ هذه 11 دينار. 11 دينار هذه. نعم. هذه لحمه فريش اعملها انا على ايدي. تمام. وهذا نحط لها قارص، ونحط لها شويه ملح ونلفها.
شوف كيف منظرها يشاهي. هذه شو نسميها؟ السجق اللبناني نسخنها. نحضر لك السبلومون، الثوم مع الفريت. الحين بس تحضر نقطع لك اياه ونحط لك اياه هون. باهي خويا، شنو عندك مأكولات أخرى؟ عندي الفاهيتا، عندي الفلادلفيا، عندي البرجر اللحم والدجاج، عندي الحمص، وان شاء الله نحن حنعمل لكم كمان حاجات جديده اللي هي بابا غنوج نحن بنقول لها المتبل، وشوي شوي عم نطول لكم نجيب لكم التبوله والسلطه الفتوش، وخطوه خطوه توصيل موجود توصيل. متعاقدين نحن مع الشركه، واهلا وسهلا فيكم. وموجود كمان نمر التليفون اللي رح نعطيكم اياه 50 376 975. يا اهلا وسهلا فيكم. رح نحط لكم الرقم كمان نحن على الفيديو. باهي مرة أخرى رقم التليفون 50 376 975. يا جماعة هاكا خليكم نمرو التليفون، اللي يحب يعمل تجربة الأكل اللبناني مرحبا به. يا اهلا وسهلا فيكم. وهاي البرجر يا معلم ابراهيم الفريش، اللحم العجل البقري على ايدي، التفاحة اللبنانية. وهيدي الكعك هلا عم نحمصها وبدنا نخدمها. شوف شو هاللحم. تفضل معي لحتى نحضرهم. هذا المايونيز ندهنها هكا على الطريقة اللبنانية. نحط لها سلطة مكين. نحط الكاتشب. نحط لها كمان طماطم. أنت حميدة متاع لبنان تو؟ نعم حميدة تبع لبنان. هلا بس لحتى تذوب الفرماج السلايسي بنحطها ويكي وبنحط فيها هذا الزبون. باهي بقديش هذا بقديش؟ هذا 11 دينار. 11 دينار بالبلا مع السوبلومون، يعني توم وبطاطا فريت.